السلام عليكم. جبنا لكم واحد l'offre على ال matelas ال antivirus ال haut de gamme، الحاجة اللي رفيعة والناس شكروها بزاف. الناس اللي تقداو من عندنا واستعملوها، الناس كيشكرون عليها بزاف بزاف. هي هذه antivirus، matelas médical 100%. جبنا لكم هدايا معاها، جوج الوسيدات. اللي خدا matelas ديال جوج البليصات غادي ياخد وسيدات من هذا النوع هذا جوجات، اللي خد ديال البلاصة غادي ياخد جوج الوسيدات. كيف كتشوفوا هما هادو وسيدات عامرين مزيان، شي حاجة اللي qualité مزيانه. بالنسبة لل matelas ال antivirus هي هذه، شي حاجة اللي médicale 100%. الناس اللي عندهم الالم ديال الظهر والمفاصل راه كتخدم ليهم 1000%، ماشي 100%. ها نتوما، ها la fiche technique ديالها، ها كلشي المعلومات ديالها هنايا، تشوفوهم على عينيكم. الصنع راه ايطالي، بيزا antivirus. كيف شرحت لكم في الفيديو السابق، هاد ال matelas كتطرد الفيروسات بفضل واحد التقنية اللي ممزوجه في الثوب ديالها. تبارك الله la qualité. شوفوا ملي كنضغط عليها كيف كتاخذ البصمة ديال الايد، شي حاجة اللي رفيعة رفيعة وشاكره راسها ما شاء الله. وهذا الشيء حنا الشهادة ديال الناس، ماشي الشهادة ديالنا، الناس اللي خداوها وفرحوا بهاد ال matelas وشكرونا بزاف، وقررنا نزيدوا هاد الهدايا لل clients ديالنا اللي كيستاهلوا كل خير. وها هي راه كتجي على هاد الشكل هذا roulée، من بعد كتفتح كتاخد ال forme ديالها كتولي بحال هكذا. هذا هو الارتفاع ديالها، شوفوا ما شاء الله البياسه كي دايرة، توب رطب ملس، شي حاجة qualité. ال piquage بلا mousse mémoire. راه كنديرو التوصيل مجاني لجميع المدن، فقط ما عليكم الا تواصلوا على الرقم اللي غادي نخليو لكم على الفيديو. الاثمنه راه كتختلف على حسب العبارات، اللي بغى شي عبار يتواصل معنا واتساب ونعطيه الثمن ديالو. مرحبا بكم دائما في Extra Matelas.